السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بلا كونتابيليتي جينيرال ديال السيمستر 2 اللي إن شاء الله غنبدا فيها واحد السلسلة ديال الشروحات ديال واحد الدرس في لا كونتابيليتي جينيرال ديال السيمستر 2 اللي هو الدرس ديال لي ريغولاريزاسيون دي برودوي شارج. هذا درس اللي ما كنتش ديجا شارحه والطلبة بزاف كيصيفطوا لي دي ميساج باش نشرحوا لهم، وانا وعدتهم انهم نشرحوا لهم ان شاء الله. اليوم غنبدا سلسله شروحات ديال هذا الدرس هذا اللي غيكون هو شرح ديطايي بحال كتعرفوا على لي فيديو ديالي، شرح ديال الكور ولي زابليكاسيون وحتى لي زيكزيرسيس باذن الله حتى لي زيكزامان. دونك اول حاجه غنديروا بها هو لانتروداكسيون باش نعرفوا سي كوا لي ريغولاريزاسيون دي برودوي اي شارج. بور لي برودوي لي شارج راك تعرفوا سي كوا لي برودوي سي كوا لي شارج. لي برودوي هما لي روسيت، يعني دوك المداخيل اللي كتدخل لونتربريز، يعني اي اوبيراسيون كدير لونتربريز كتدخل منها الفلوس كتسمى برودوي، كتكون في الكلاس 7 في بلان كونطابل. باغ كونطخ لي شارج هما النفقات ولا لي ديبونس ديال لونتربريز، يعني اي اوبيراسيون كديرها لونتربريز وكتخرج منها الفلوس. دونك هنا كنعرفوا بان لونتربريز كدير لي طرافون دو فان دانفونتير، يعني في الاخر العام ملي كتبغي ديتيرميني لا سيتياسيون باتريمونيال ديالها، ترسي البيلون دو كلوتير وتحسب لو ريزولطا ديال ليكزيرسيس كونطابل، كدير لي طرافون دو فان دانفونتير اللي ديجا شفنا فيهم لامورتيسمون لي زامورتيسمون، يعني كتكونستاتي لا دوتاسيون دامورتيسمون اي اوسي les provisions, les dotations de provisions. Quel autre travaux d'inventaire اللي هو les régularisations. بالنسبة لي régularisation عنده علاقة بواحد البرانسيب de la comptabilité اللي هو برانسيب très important pour la comptabilité. كنعرفوا بأن la comptabilité عندها 7 برانسيب. parmi هاد لي برانسيب هذا كنلقاو واحد البرانسيب سميتو البرانسيب de spécialisation des exercices. هاد البرانسيب شنو كيقول؟ هاد البرانسيب تيقول لك بان اي برودوي ولا اي شارج دارتو لونتربريز في واحد ليكزيرسيس ان خاصو يتكونطابيليزا ولا تونريجسترا في هاد لونتربريز ان، يعني ميمكنش اني نديرو في ان بلس ان. و اوسي اذا كان شي اوبيراسيون ولا شي شارج ولا برودوي ديال اكزيرسيس ان بلس ان ميمكنش انا نجي نكونطابيليزي في اكزيرسيس ان. دونك en vertu du principe de spécialisation des exercices comptables, chaque exercice doit enregistrer toutes ses charges et seulement celles-ci, et tous ses produits et seulement ceux-ci. يعني أي exercice راه خاصنا enregistrer فيه les produits les charges ديالو، يعني ما يمكنش أنا درت واحد une charge مثلا في 2019 نخليها حتى ل 2020 enregistrer ولا باغ اكزومبل درت برودوي في 2019 نخليه حتى ل 2020 عن كونطابيليتي، يعني شاك برودوي شاك خاصهم انجسترا في ليكزيرسيس ديالهم. دونك هنا واحد الشيمه كتشوفوها عندنا دوز اكزيرسيس ان و اكزيرسيس ان بلس ان. دونك اي اكزيرسيس كيبدا من لو 1 ان وكيسالف لو 31 ان، هذا لو كلوتير ديالو. وبالنسبه للاكزيرسيس 1 كيبدا من لو 1 ان بلس 1 وكيسالي لو 31 ان بلس 1. يعني ان اي اكزيرسيس راه كيكون عنده لي شارج لي شارج ديالو ولي برودوي ديالو، وكنحسبوا الريزلتا دو ليكزيرسيس ديالو، يعني الريزلتا ديال ليكزيرسيس ديال ان هو لي برودوي دو ان ناقص لي شارج دو ان اوسي بور بلس ان اكزيرسيس ان بلس 1. يعني الريزلتا ديال ليكزيرسيس ان بلس 1 راه كتكون انديبوندون الريزلتا ديال ليكزيرسيس ان ديال ان. يعني باش نكالكيلي لو ريزلتا ديال ان بلس 1 راه كناخذ لي برودوي ديال ان بلس 1 موا لي شارج دو ان بلس 1، يعني راه كنخدمو سبيسياليزاسيون اكزيرسيس، يعني ما يمكنش انني شي حاجه ديال ان ندخلها في ان بلس 1. سولون لو برانسيب هاد لو برانسيب d'aindépendance ولا سبيسياليزاسيون دو لوتونومي دي زيكزيرسيس، يعني ان شاك اكزيرسيس راه كيكون عنده بروبر برودوي ديالو بروبر شارج ديالو وريزلتا سبيسيفيك ديالو، يعني ان كل اكزيرسيس راه كان انريجستري فيه لي شارج اي لي برودوي ديالو. Cependant, dans la pratique, il y a d'une part des charges et des produits qui concernent l'exercice en cours, mais ne sont pas enregistrés. يعني كنلقاو des charges et des produits qui خصو مثلا l'exercice N
ولكن ما كيتونريجستراوش. علاش ما كيتونريجستراوش؟ حيت البياس جيستيفيكاتيف ديالهم ما غادي توصلني حتى الاكزيرسيس ان بليس 1. دونك il faut donc les prendre en considération. يعني ما يمكنش انا مثلا عندي واحد الشارج ولا برودوي درتو في شهر 12 2019 ولكن البياس جيستيفيكاتيف ديالو ما تجيني حتى 2020. دونك هنايا ما يمكنش انني ما اونريجستريس هاد لوبيراسيون هذا ولا شارج برودوي. دونك ضروري خصني ندير لهم بعين الاعتبار. هذه اللي كتسمى لا ريغولاريزاسيون. اي دوطخ بار on trouve des charges et produits qui concernent pas l'exercice en cours mais qui sont enregistrés. يعني كنلقاو دي شارج برودوي كي خاصين مثلا ب 2020 ولكن البياس جيستيفيكاتيف ديالهم كانت عندنا في 2019. يعني دونك هنا خصني ندير شي واحد لا ريغولاريزاسيون. شنو هاد لا ريغولاريزاسيون؟ اون دوا دونك لي زيليميني. تفهموا هادشي مزيان ان شاء الله من نشوفوا لي بارتي ديال الكور. دونك ها هما لي ريغولاريزاسيون باش تفهموا مزيان هاد الشيما. عندنا لا ريغولاريزاسيون دي شارج ولا ريغولاريزاسيون دي برودوي. لا ريغولاريزاسيون دي شارج فيها دو كا. كاين لي شارج ا بايي ou que les charges constatées d'avance. Les charges à payer ou les charges constatées d'avance. Donc, les charges à payer ou les charges. Donc, les charges font deux cas, la régularisation des charges, que les charges à payer ou les charges constatées d'avance. Pour les produits, que les produits à recevoir, les produits constatés d'avance. يعني أن ركزنا على العلاقة entre les charges à payer ou les produits à recevoir. يعني أن أي opération راه كتكون charge pour le client et produit pour le fournisseur. يعني pour le client كتعتبر charge à payer et pour le fournisseur produit à recevoir. La même chose pour les charges à constater d'avance. يعني charge constatée d'avance pour le client et produit constaté d'avance pour le fournisseur. Donc كيفاش كنديروا la régularisation؟ نبداو بالكال الاولى. الكال الاولى هي ملي كتكون عندنا واحد شارج ولا برودوي. يعني راه شارج ملي كنقول شارج برودوي راه شارج بور واحد الكليان اي برودوي بور لو فورنيسور. دونك ناخذوا واحد البرودوي ولا شارج دار في واحد ليكزيرسيس ان دار مثلا في 2019 بشهر 12 نسبوزو مثلا. ولكن البياس جيستيفيكاتيف ديالو ما تجينا حتى 2020. دونك هذا كيتعتبر charge à payer pour les clients et produit à recevoir pour le fournisseur. دونك ملي كيكون عندنا واحد اون شارج دارت مثلا في ليكزيرسيس 2019 ولكن البياس جيستيفيكاتيف ديالها ما تجينا حتى 2020. دونك هنا تعتبر charge à payer. La même chose pour le produit. لو برودوي واحد لو برودوي دارتو لونتربريز دارتو في 2019 ولكن البياس جيستيفيكاتيف ديالو ما تجيني حتى 2020. دونك هذا كتعتبر برودوي ا غوسوفوار. غنشوفوا الانواع ديالهم بالتفصيل. دابا نجيو للحاله الاخرى. حاله اخرى اللي هي ان البياس جيستيفيكاتيف عندنا ولكن ان هاد الشارج ولا هاد لو برودوي ما غاديش نديرو حتى العام الجاي. دونك ناخذ ليكزومبل ديال شارج. مثلا واحد اون شارج اللي في 2019 وصلتنا البياس جيستيفيكاتيف ديالو. دونك في 2019 وصلتنا البياس جيستيفيكاتيف ديالو ولكن هاد الشارج راه كونسيرن ليكزيرسيس ديال 2020. دونك هذا خصنا نديرو لا ريغولاريزاسيون ديالو. لا ميم شوز برودوي. مثلا عندنا واحد البرودوي واحد لوبيراسيون دارتها لونتربريز برودوي. دونك البياس جيستيفيكاتيف جاتنا في 2019 ولكن هذا البرودوي هذا ما تيخص ليكزيرسيس اللي جاي من بعد ديال 2020. دونك هذا كيتسمى برودوي كونستاتي دافونس. دونك باش تفرقوا بيناتهم بالنسبه للشارج ا بي برودوي ا ريسيفوار هاد لي شارج ولا هاد لي برودوي راه كونسيرن ليكزيرسيس اون كور اللي حنا فيه ولكن البياس جيستيفيكاتيف ما تجينا حتى ليكزيرسيس سويفون. دونك خصنا نديرو لا ريغولاريزاسيون ديالو. Par contre, les charges constatées d'avance ou les produits constatés d'avance, ce sont des charges et produits
qui ne concerne pas l'exercice actuel, mais concerne l'exercice suivant. Mais la pièce justificative des charges et des produits جاونا في هذا l'exercice actuel. Donc ضروري خصنا نديرهم بحال لا régularisation. Donc نبدا لكم اول حاجه اللي هي لا ريغولاريزاسيون دي شارج. نخدم على لا ريغولاريزاسيون دي شارج هي الاولى. نشوفوا شارج ا بايي و شارج كونستاتي دافونس. ابري غنشوفوا لي برودوي. Pour la régularisation des charges, أول كا قلنا هي les charges à payer. Les charges à payer كيما قلت لكم ce sont des charges qui se rattachent à l'exercice en cours. يعني راه charge خاص ب 2019 ولا هاد l'exercice N. Mais à défaut de pièces justificatives qui ne sont pas encore parvenues à l'entreprise. يعني راه البياس جيستيفيكاتيف ما جاتناش. البياس جيستيفيكاتيف ديال هاد الشارج هاد لي شارج هادو ما تجينا حتى 2020 par exemple. Ces charges ne sont pas enregistrées. Les charges ما enregistrées. ولكن كندير لهم la régularisation. Il s'agit donc de les comptabiliser en débitant les comptes des charges concernées par le crédit. يعني كنديبيتي le compte des charges concernées, مثلا achat de marchandises, كنديبيتي achat de marchandises par le crédit compte de tiers au niveau du passif circulant. Au le crédit شنو كنديرو الكونت كي كونسيرن لي شارج ا بايي في الباسيف سيركيلون حيت كتعتبر غير شارج ا بايي مازال ما سميتو باقي من البياس جيستيفيكاتيف ديالو ما دار. دونك لي شارج ا بايي هما حد سو سون دي شارج كي كونسيرن ليكزيرسيس اون كور مي لا بياس جيستيفيكاتيف ديالهم ما جاتناش ما عندناش ما تجينا حتى ليكزيرسيس سويفون. دونك هنا ما كان اونريجستر هاد لوبيراسيون. مثلا كيقول لك اشا دو مارشانديز ولكن يقول لك انا لا فاكتور ما تجينا حتى ل 2020. انا ماشيش كنجي كندير اشا دو مارشانديز في الديبي وكندير فورنيسور في الكريدي صافي راه اونريجستر. لا كان اونريجستر لوبيراسيون. لوبيراسيون ما كانت اونريجستر حتى ليكزيرسيس 2020. ولكن شنو كندير لها؟ كندير لا ريغولاريزاسيون ديالها. لا ريغولاريزاسيون عندها واحد لي كريتير اللي سبيسيفيك. ولا ريغولاريزاسيون بحال لي زامورتيسمون بحال لي بروفيزيون كتكونطابيليزا في لو 31 12 في لا فان دو اكزيرسيس. ولكن اون فوا كندخلوا ليكزيرسيس سويفونت كنانوليها يعني كنديرها واحد لا كونترباراسيون ديال لي زيكريتور. دونك غنشوفوا لي زيكزامبل ديال لي شارج ا بايي. كاين لي كونت ا اوتيليزي. كاين قلنا في الديبي كنديروا الكونت كي كونسيرن هذاك الشارج مثلا achat de marchandises ولا prime d'assurance ولا frais de téléphone ولا charge de personnel ولا كيما كان ياك شارج. ولكن في الكريدي شنو كندير واحد من هاد لي كونت هادو. fournisseur facture non parvenu, 3 heures accordées à voir établir, charge de personnel à payer, charge sociale à payer, état impôt et taxes à payer, dette rattachée aux autres créanciers, intérêts curés et non échus à payer. Donc هادو هما لي كونت اللي كنديرو في الكريدي. كنديرو واحد فيهم على حساب النوع ديال لوبيراسيون. دونك غنبدا لكم باول حاله غنشرح لكم هاد لي كا كلهم. اول حاله غنبداو بها هو الحاله الاولى ديال فاكتور داشا ني با encore établi. فاكتور داشا ني با encore établi هي في لوكا مثلا ان لونتربريز وصلاتها دارت واحد لوبيراسيون ديال achat دو مارشانديز باغ اكزومبل ولا achat شرات شي حاجه دارتها في اكزيرسيس 2019. ولكن لي بياس جيستيفيكاتيف يعني لا فاكتور ما عاديش تجينا حتى 2020. دونك هنايا خاصنا نديرو لها واحد لا ريغولاريزاسيون. دونك كيفاش كنديرو لا ريغولاريزاسيون؟ كنديبيتي الكونت ديال achat دو مارشانديز الا كانت مثلا عندنا achat دو مارشانديز ولا كنديبي ولا الكونت داشا يعني يقدر يكون ماتيير بروميير ولا امبالاج ولا ماتيير كونسومابل ولا فورنيتور دو بيرو. المهم كنديرو الكونت داشا ديال 612 الكونت ديال البوست ديال 612 وكنديبيتي معاها الكونت ديال تيفيا. تيفيا ما كنديروش ايطا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج نو كنديرو ايطا اوتر كونت ديبيتور. هذا هو الكونت اللي كيتستعمل وكيعوض الايطا تيفيا ريكوبيرابل. ايطا اوتر كونت ديبيتور هو تيفيا يعني كنشدو المونطون ديال الاشا كنضربو في
في التيفيا 20% وكتخرج ليا. وفي الكريدي كنديروا الكونت ديال فورنيسور فاكتور نو بارفوني، يعني الفورنيسور باقي ما عطانا البياس جيستيفيكاتيف اللي هي لا فاكتور بالنسبه لهاد لوبيراسيون هذا. ناخذ اكزومبل، un lot de marchandises d'une valeur de 10 000 dirhams hors taxe a été réceptionné le 26/12/2019. يعني l'entreprise دارت واحد لوبيراسيون، شرات يعني اون شارج دارتها في 2019 بالضبط لو 26/12 وجاوها لي مارشانديز، مي البياس جيستيفيكاتيف اللي هي الفاكتور ما وصلتهاش، مي لا فاكتور كوريسبوندونت ني با انكور بارفوني، ما وصلتناش لا فاكتور ما عادش حتى 2020. دونك خصنا نديرو لا ريغولاريزاسيون ديال هاد لوبيراسيون. تري سامبل، شنو كنديرو في لو 31/12/2019 عندنا اشا دو مارشانديز، كنديرو اشا دو مارشانديز بالمونطون بريت اور تاكس اللي هو 10000 درهم، كونتو كودو 6111، والتي في 20%، كنشدو 10000 درهم كنضربوها في 20% كتعطينا 2000 درهم، كندخلوها ماشي ايتا تي في ريكوفر، كندخلوها بايتا اوتر كونت ديبيتور، ايتا اوتر كونت ديبيتور 34/58، وكنديرو الكونت دو باسيف كي كونسيرن هاد الريغولاريزاسيون، هاد لي شارج ا بايي اللي هو فورنيسور فاكتور نون بارفوني ب 12000 درهم، ها هو ليبيلي فاكتور نون بارفوني. وكنجو في لو 1/1/2020 في لو 1/1/2020 كنديرو لانيلاسيون، كنديرو لا كونتر باساسيون، كنقلبوا هاد لي زيكريتور باش نإليميني هذا، يعني كنديرو فورنيسور فاكتور نو بارفوني ب 12000 درهم في الدي بي، واشا دو مارشانديز ب 10000 درهم، او ايتا اوتر كونت ديبيتور ب 2000 درهم كنديروه في الكريدي. هذا ضروري خصنا نديروه في لا ريغولاريزاسيون، حيت اغلبيه لي بروف في ليكزيرسيس لي زيكزامان كيقول لك باسي لي زيكريتير نيسيسير او 31/12/2019، يعني ما كيقولكش ديال العام الاخر. ديك مثلا باغ اكزومبل الا قال لك ديرها تديروها باش تانيليوها، ضروري خاصكم ديروها. نتمنى انكم استفدتوا من هذا الابيزود الاول، هذا البارتي 1. ان شاء الله غنزيد لكم دي بارتي اخرين، غنشرح لكم جميع هاد لي كا هذا، وغنشوفوا لي كا الاخرين ديال لي شارج كونستاتي دافونس، لي برودوي ا ريسيفوار اي لي برودوي كونستاتي دافونس. نتمنى انكم استفدتوا من هاد الاكسبليكاسيون، والى اللقاء في فيديو مقبل الله تعالى.